السلام عليكم معلم، انت منطقي يا زلمة؟ منطقي انت هذا اليوم اللي عملته 8000 دولار بدل؟ يا زلمة اعملوا 100,000، جدد لنا الباسبورات يا زلمة. ما عم تجددوا لنا باسبورات، رح نموت نحن، غير شي ميتين. اخي تركنا لكم البلد، لك والله تركناها، ما عاد بدنا اياها، والله انا مني وعلي، والله ما عاد ارجع يا اخي. بس انا هذا الفيديو هيك عامله فشة خلق، ان شاء الله يصلك. لك اخي حس فينا، حس فينا، تركنا البلد يا زلمة، طلعنا ما عاد بدنا نعيش فيها نحن، رجع ما عاد بدنا نرجع، بس تركنا نعيش برا، لاحقنا يا زلمة على الغربة، ناوي خلص حالف يمين تزلنا اكثر واكثر. لك شو بدك يا نرجع نصلي لك يا رجل؟ شو بدك؟ بس لك بس فهمنا شو بدك يا زلمة. ما عم تشوف العالم؟ لك شباب مثل الوردة بلبنان وبعمان وبهالدول هي عم تتبهدل، ما عم تاكل، وانت نازل لي قرارات شي بطعمه وشي بلا طعمه. انا عم بحكي يا اخي، انا عم مثل حالي هلا وعم بحكي يمكن بلسان كثير سوريين وضعهم مثل وضعي مبهدل. ما في يا اخي بدل حق مصاري مشان بدل ما معنا، نحن جماعة ما معنا. بجوز يمكن يا اخي انت هيك عم تفوت تعمل لك جولة على الفيسبوك، عرفت، عم تتفرج على هالشباب هي انه عايشين ومبسوطين، وشي بالمانيا وشي باستراليا وشي بدبي وشي بهي. يا زلمة ما معنا حق سندويشه، والله في شباب ما معها حق سندويشه. انا مني وعلي بفوت على coffee shop يا زلمة بتعجبني بتقصورة هيك فشوره، نحن شعب مفشور، بنحب نبين انه نحن خواجات. تركنا بس نعيش يا اخي، لك حتى حلم ما عم تخلينا نحلم يا زلمة. 8000 لك ما حدا معه، ما حدا معه، ما حدا معه يا زلمة، ما حدا معه. شو بدك؟ شو بدك؟ خلاص يعني، خلاص تركنا يا زلمة، تركنا، تركنا، يستر على اختك، تركنا خلاص حاجة يعني. لا يعني والله ما عم يطلع معي الكلام، مخنوق انا، مخنوق يعني والله مخنوق، متضايق فوق الموت عصة قبر. يعني انت ما عم تتفرج على اخبار، ما عم تشوف العالم شلون عايشه، ما عم تطلع شو عم يصير بالبشر، ما في هدول الله خلق لك عيون مو لتشوف فيهم زلمة، ما في قلب، ما في، ما بعرف انا والله ما بعرف شو بدي اقول لك. ان شاء الله يصلك هذا الفيديو، انا بتمنى يصلك. كثير الناس تضايقت، مشان الله اتركنا بقى، اتركنا، اختنقنا يا زلمة، كرهتنا البلد، كرهتنا الجنسية السورية. انا هلا يصح لي جنسية بنغاليه باخذها، بنغالي اتشا هي باخذها، ايه باخذها، ما عندي مشكلة يعني والله باخذها، وبوس وهيك بعمل له الباسبور، بساويه كتاب مقدس انا للباسبور، بس تركنا نعيش خلص يا زلمة. لك ما عاد فينا، ما عاد فينا حاجة بقى، خلص يا اخي خذ البلد، ما عاد بدنا بس نرجع، بس جددوا لنا الباسبورات.